اهلا حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. راني رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم وتدعموني وتكبر القناة. خياتي شوفوا، حبيت نبدا لكم الفيديو بهذا المشهد. شوفوا كوزينتي مقلوبة، وهذا نهار واحد برك اللي قعدت ما درتش شغل. قلت والله غير نرتاح اليوم، ما نوضش بكري، ومن بعد خرجنا ما وليناش حتى الليل انا وراجلي، صافي ما مسيت واحد. mais كي تشوفوا ما فسيتش حاجة، بصح كي تشوفوها تقولوا 4 ايام ولا سمانه ما فرزتهاش. ربي يكون في العون، ربي يكون في عون كل وحده مسؤولة على بيت ومسؤولة على ذراري، ربي يكون في العون. قليله الصحة قولها اختي ربي يشافيك، ربي يعافيك، وربي يعطيك صحتك وتنوضي لدارك ولولادك. شوفوا البنات، غسلت مواعن ومسحت ال potager وغسلت cuisinière وخليتها تشعل وسيقت ومحلا قال وكان يبقى بصح chaque fois هكذا تولي تتقلب ونغسلو المواعن ونسيقو، وهذه هي سنة الحياة. واش ديري، هذه هي. شوفوا البنات، هنا راني نوري لكم في ال cadeau اللي جابه لي راجلي بمناسبة افتتاح القناة. كي شافني نتمرمد باش نصور وما عنديش les moyens، فهو دار لي هذا ال geste وجاب لي ال support. نقولوا يعطيك الصحة ويا ربي يحفظك وربي يكثر من رزقك وربي يخليك ليا ان شاء الله. شوفوا البنات، هنا راني نوري لكم فيه، ومن بعد يجي يركبه لي. شوفوا هنا، ها هو ركبه لي كامل البنات، وصورت به la partie الاخرى تاع هذا الفيديو. هذه هي. شوفوا هنا خياتي، دخلت ال chambre تاعي، مسحت لها الغبرة وفرشتها وسيقتها. درك تشوفوا معايا في la vidéo ان شاء الله. خياتي هنا حبيت نهضر معاكم في واحد sujet تاع كسر الخواطر، خاصة دركا الشائعة هذا كسر الخواطر شاعت في الفيسبوك، نشوفها surtout في ال groupes هذوك تاع الروتينات ولا حتى في اليوتيوب وكامل. تجي وحده ت publier دارها ولا ت publier كوزينتها، تجي تكون نقتها وجت فرحانة بيها ودارتها باش تسمع les commentaires شابين، وتجي بعض البنات ماشي كل، باينة، كاين البنات ما شاء الله يرفعوا في ال moral ما شاء الله، وكاين اللي يكلاشيوك، كاين اللي تكتب لك message تكلاشيك. والله هما ما كاش وحده اللي ما على بالهاش بلي كلمة هذه تاذي الانسان ولا كلمة هذه تتوشي واحد. وما تقولوليش رانا كامل كبار وواعيين. كي تجي وحده ت publier كوزينتها ولا تقولي لها اختي la dalle de sol هذيك ما خرجتش على la faïence، المواعن تاعك قدم، المواعن تاعك la couleur تاعهم ماشي شابه، ما على باش ال meuble تاعك ماشي solide. اختي ما قلتلكمش مدوا لي رايكم. كي تجي وحده تقول لك مدي لي رايك، هذه تخرج على هذه ولا هذه شابه ولا هذه، ثم اعطي لها رايك وعاونيها. بصح كي تجي وحده حطت دارها وتحكي لك على la routine اللي دارته ولا على ال ménage اللي دارته، وتجي انتيا تكسري بخاطرها، وتجي انتيا كومونتيها comment يخليها تزعف ويخليها بالك توصلوا البنات حتى تخلوا كاش وحده تبكي. انت تكتبي هذاك ال message وتروحي تنساي تكومونتي شحال من publication وتنساي كامل واش هضرتي، بصح هذاك الانسان ال commentaire هذاك يبقى في راسو، يبقى يخمم بالك توشيها، بالك تبكيها، بالك هذيك الحاجة كانت عزيزه عليها تولي تكرهها كيما نقولوا تطيح من قلبها، ولاك تبوسيها تقول لراجلها دير لي وعمل لي، بالك هو ما يقدرش، وبالك انت تكوني السبب في المشاكل بيناتهم. خاطر دركا احليله راه كلش غالي، والمراة كي تجي demander من راجلها حاجة فوق طاقته اكيد راح ما يديرها لهاش، وهي تزعف وتشنف ويبداو المشاكل بيناتهم. على خياتي انتي تكتبي واسمو commentaire، بالك ما على باليش، تقولي بالك ما كاش وحده اللي تقول لك زعما. ما رانيش قاصده ولا ال commentaire اللي يجرح باين. فاهمه، وحده مسكينه تكون فرحانة بهذاك الشيء، بالك حرمت روحها من خرجه، حرمت روحها من حاجة ماكله المليحه، حرمت روحها من كل شيء باش تجيب هذيك la dalle de sol ولا باش تجيب هذيك المواعن باش وتجي انتي تكسري خاطرها. علاش يا خياتي؟ ما حبيت شتي حاجة سكتي، شتي حاجة مليحة قوليها، شتي حاجة ماشي مليحة اسكتي عليها. رايك ما يزيد ما ينقص. زعما انت درك الا قلت لها la dalle de sol هذيك ماشي شابه تروح تهدمها وتجيب واحدة اخرى، لا لا، بالك حتى هي على بالها، بصح الله غالب ما كاش حاجة في يدها ديرها. النهار يرزقها ربي ودير خير ما خير، ما كاش واحد اللي ما يعرفش الحطه، ما كاش واحد اللي ما يعرفش الحاجة الشابة، بصح كل واحد يمشي على قدو برك، على المقدور تاعو برك. فهمتوا حبيبتي؟ هذا هو الموضوع اللي حبيت نحكي لكم عليه. اجبروا بخواطر الناس، ما تكسروش بالخاطر، parce que انتي تاذي انسان وبكلمه تاذيه، ماشي بالشرط تروحي تضربيه ولا ديري له حاجة واحدة اخرى. فهمتوا حبيبتي؟ شوفوا هنا خلاص راني سيقت وفرشت ال chambre تاعي. هي هذه واسمو الصورة الأخيرة. شوفوا كيفاش خرجت، إن شاء الله تكون عجبتكم، ويكون الفيديو تاع اليوم نال اعجبكم يا ربي، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم. نقول لكم اذا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات تاع روتينات في الدار قولوا لي في التعليقات، ونزيد ندير لكم فيديوهات واحد اخرين. حبيباتي، ان شاء الله تدخلوا للقناة تدعموني او ديروا لي j'aime. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.